الله يسعد الصباح وبداية أسبوع موفقة. اليوم غنهضروا على واحد الحالة سميتها الزواج الاضطراري. دابا ملي كتكون البنت باقي عندها ديك 17 عام 25 عام، يعني كيجيها واحد الاهتمام مجاني، وايضا كيجيو هادوك عروض الزواج من عند الرجال بزاف، سواء في الواقع بحكم الدراسة وكذا، او لا كيجيوها في مواقع التواصل الاجتماعي. هاد الاهتمام هذا اللي كيجيها اللي هو تيكون مجاني، تيخليها يعني تيربي فيها واحد الغرور وكتزيد كتحس براسها انها راه مطلوبه ومرغوبه من عند الرجال كاملين. وهذا الشيء هذا تيخليها انها كتولي كتحط شي معايير، كتحط واحد الشروط باش غتعزل داك الراجل اللي هي غترتبط معاه. متفقين؟ عاوتاني هاد الاستحقاقيه اللي غنسميوها الاستحقاقيه العاليه هي اللي كتخلي البنت انها كتولي كترفض، ياك كتولي كترفض وكتقمع الرجال اللي ما تيلبيوش ليها دوك المعايير العاليه اللي كتكون عندها. فاذا بها مع الوقت ما كتحسش حتى كتلقى راسها خسرات الجمال ديالها وخسرات الخصوبه ديالها، وكيضربها حائط العنوسه. وفي هذه المرحله دي عاوتاني كتنقص لها عروض الزواج، يعني كتولي كتبان عروض الزواج غاديه وكتنقص، كتبقى كاع ما تبقاش. وهذا الشيء هو اللي كيدخل هذيك البنت في القلق وفي الاكتئاب، وكتولي ديك الساعات كتنازل على كاع دوك المعايير وعلى كلشي. كتولي بغات تختار اي راجل غترتبط به باش غير تعتق راسها من ديك العنوسه وداك الضغط ديال العائله. والشيء هذا هو اللي كنسميه الزواج الاضطراري. يعني دابا في هذه المرحله كتولي المراه كتقلب على اي راجل واخا تخدم فيها حتى الدين، باش غتعطي واحد الانطباع باللي هي راه مراه يعني عفيفه وكتصلح للزواج، وبطبيعه الحال ما غتكونش منجذبه عاطفيا للزوج ديالها، لحقاش هي تزوجت به فقط اضطراريا وليس بطيب خاطر. هذه العلاقه الزوجيه كتكون عامره بالمشاكل والخلافات، حيث كتمارس الزوجه على الزوج ديالها جميع انواع الابتزاز كعقاب على عدم الزواج. زعما كتقول لي زعما انا ما بغيتكش انت، وداكشي اللي كنت بغيت انا ما صدقلياش، وهذاك الزوج تيولي ضحيه ديال هذيك الزوجه. هنا تيولي الزوج بين خيارين، اما غيصبر على ديك العلاقه وغيكمل، او لا غادي يطلق. راكم نتوما عارفين المساله ديال الطلاق شنو فيها. متفقين؟ فالله يجزيكم بخير. هاد الفيديو يعني بنت الناس، الا جاك شي ولد الناس وكنتي مازال صغيره وداك ولد الناس بغى يصبر معاك وبغى يتقاتل معاك وتا هو مسكين يلاه بادي وكذا وكذا وكذا، ما تبقاوش كتكثروا في دوك الشروط ديالكم وفي دوك المعايير. لا خصو يكون هكا، خصو يكون هكا، خصو يكون عنده هادي، خصو يكون عنده هادي. الزواج ما ديرش هكاك. الزواج ماشي هو هذاك الزواج. غتصبروا على الحلوه وعلى المره وغتكملوا كيف ما كان. ماشي تبقاي كتشرطي راه واحد النهار ما غيبقى عندك ولا عرض زواج واحد، ما غيبقاكش. فالله يجزاكم بخير. انسان الا تقدم لك واحد الانسان مخلق متدين، المهم راه عنده واحد الخدمه مناش غتبداو، فلا داعي من قوه المعايير الفارغه، لانه راه الزين راه تيمشي، الخصوبه كتمشي، الفلوس تيمشيو، ولكن شنو كيبقى؟ الاخلاق والقيم والمبادئ والدين.
خليو لي الراي ديالكم في لي كومونتير، وما تنساوناش من لي لايك من البارطاج. وإلا كنتي مازال ما مابونيش، شنو كتسنى؟ مازال تهلاو.